يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون معمول المد. معمول المد اليوم إن شاء الله رح أعمله بحشوة القشطة. وصفة جدا مميزة ومناسبة كثير لأجواء العيد. تابعوها معي بالتفصيل خطوة بخطوة وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر مع بعض للقشطة. بالنسبة للقشطة هون رح نحتاج في البداية لتر من الحليب السائل، وراح نحتاج كمان هون كاس من حليب البودرة. في حال مش متوفر حطوا كاس من الكريمة السائلة. بخلطهم كثير منيح حتى يذوب عندي حليب البودرة. بنستمر في التحريك حتى ما يلزق معنا الحليب. وأول ما يسخن عندي هون الحليب راح أحط ربع كاس من الخل الأبيض. طبعا بهاي المرحلة أنا ما راح أحرك، راح أترك الحليب هون حتى يفصل عندي تماما وتصير ميته مثل مية المصل. هيك عندي القشطة طلعت لفوق. بطفي الغاز وعلى طول بشيل الطنجرة وبصفيها بالمصفاي. بترك القشطة هون بالمصفاي حتى تتصفى عندي تماما من المي. الخطوة اللي بعديه هون رح نحتاج 4 كاسات من الحليب السائل. طبعا هون أنا حطيت 5 كاسات، بس الوصفة ما احتاجت معي 5 كاسات حليب، استخدمت هون فقط 4 كاسات من الحليب السائل. لكل كاس حليب سائل هون رح أحط معلقتين كبار من النشا. أنا هون حطيت 5 كاسات، حطيت لهم 10 ملاعق كبار مليانات من النشا. زي ما حكيت لكم أنا هون استخدمت 4 كاسات، بتحطوا 8 ملاعق كبار من النشا. راح نحتاج كمان بالوصفة هون السميد. لكل كاس حليب راح أحط معلقتين كبار من السميد. طبعا السميد اللي أنا استخدمته هون هو السميد الخشن. بحركهم على البارد، بنحركهم كثير منيح هون حتى يذوب عندي النشا. وعلى طول بشيل الطنجرة وبحطها على الغاز. راح نستمر هون في التحريك حتى تتجانس عندي كل المكونات، يذوب عندي النشا تماما، وحتى ما يصير عندنا تكتلات بالخليط. أول ما يسخن عندي هون الخليط حطيت معلقتين كبار من ماء الزهر. نستمر في التحريك، وأول ما يغلى عندي هون الخليط بوطي الغاز، بتركه يغلى مدة دقيقتين. بعدين هون رح أنزل القشطة. استخدمت هون قشطة جيمر. بحركهم كثير منيح، بتركهم يغلوا شوي، بعديها بطفي الغاز. بهيك عندي القشطة صارت جاهزة. على طول هون بنزلها بصحن، ورح أتركها هون تبرد بدرجة حرارة المطبخ. هون تركتها تقريبا مدة نص ساعة. بعد ما جمدت عندي شوي حركتها، وهلا هون رح أنزل القشطة اللي احنا طلعناها في البداية. طبعا الأفضل هون تحركوا القشطة على جنب وتنزلوها فوق القشطة اللي عملناها، بكون هيك أسهل عليكم بالشغل. طبعا هون رح أغطيها ورح أدخلها الثلاجة، لازم تكون عنا باردة تماما لما نيجي نستخدمها. الخطوة اللي بعدين هون رح نحضر للعجينة. رح نحتاج في البداية هون السميد الناعم اللي هو سميد فرخة. رح نحتاج هون كاستين من السميد، ورح نحتاج كمان هون السميد الخشن. استخدمت كاس ونص من السميد الخشن، طبعا السميد تبع البسبوسة. ورح نحتاج كمان هون كاس من الطحين. هلا هون رح أخلطهم كثير منيح مع بعض. بعديها رح أنزل السمنة. بالنسبة للسمنة هون استخدمت كاس من السمنة. طبعا هون كاس سمنة حيواني، واستخدمت هون نص كاس من السمن البلدي. السمن البلدي هو بيجيب النكهة كلياتها. بحركهم كثير منيح. إذا حبيتوا تستخدموا الزبدة أكيد ممكن، بس الأطيب نستخدم السمنة. حطيت هون معلقة صغيرة من المحلب المطحون، نص كاس من السكر المطحون مع المستكة، ونص كاس من حليب البودرة. بالنسبة للمستكة هون أنا طحنتها مع السكر، استخدمت ربع معلقة صغيرة. وحليب البودرة في حال مش متوفر ممكن تعملوا العجينة بالحليب السائل. هون رح نحتاج بايكربونات الصوديوم، استخدمت معلقة صغيرة. بايكربونات الصوديوم هون كثير ضرورية حتى تفتح معنا حبة السميد. الخطوة اللي بعديه هون رح نحتاج نص كاسة من المي، ورح نحتاج معلقتين كبار من القطر، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الخميرة. ورح نحتاج كمان هون 3 ملاعق كبار من ماء الزهر، وأكيد ممكن تستخدموا ماء الورد. بحركهم كثير منيح. وهلا هون رح انزلهم فوق العجينة. طبعا بننزلهم شوي شوي حسب حاجة العجينة. طبعا العجينة اخذت عندي هون المقدار كامل. رح احكي شغلة كثير مهمة بالنسبة لقوام العجينة. رح يكون معنا مثل قوام عجينة الهريسة، يعني ما يكون معنا مشدود كثير، لانه السميد عنا رح يشرب كل مقدار المي الموجود. هون احتاجت معي، حطيت كل المقدار. بحركهم كثير منيح. بعدين هون بغطي الصحن وبتركها ترتاح مدة ساعة. لازم هون نتركها ترتاح أقل شي مدة ساعة. طبعا هون أنا تركتها بدرجة حرارة المطبخ. الخطوة اللي بعديها هون رح نحضر للصينية. بالنسبة للصينية هون مقاس الصينية 25 في 35 سنتي. رح أخذ هون نص مقدار العجين، ورح أفرده على كل الصينية.
طبعا عندنا هون طبقة العجين لازم تكون معنا شوي رقيقة، يعني ما تكون معنا خميلة وما تكون معنا رقيقة كثير، لأنه في الأخير هي رح تنفش معنا شوي بالفرن. حاولوا تطلعوا الطرف شوي لفوق حتى إنه القشطة ما تلزق بطرف الصينية. هلا هون رح أنزل القشطة. زي ما حكيت لكم القشطة عنا هون لازم تكون باردة تماما، فأول خطوة بتعملوها إنكم تعملوا القشطة وتخلصوها كلياتها، بعديها تغطوها وتدخلوها الثلاجة حتى وقت الاستخدام تكون معنا باردة. إذا حبيتوا تعملوها قبل بيوم أكيد ممكن، ولازم تكونوا كريمين فيها، حطوا كمية منيحة. وهون رح أحاول أضبطها بهاي الطريقة، وأنا عم رتب الوجه رح أحاول إني أشد شوي لتحت حتى ما يكون معنا فراغات بالقشطة. هيك عندي جاهزة. هلا هون رح نحضر للطبقة الأخيرة. طبعا هون رح أستخدم ورق الزبدة، كثير بيساعد بالشغل. مش متوفر ممكن تستخدموا أي كيس نايلون عندكم في البيت. رح أمدها، حاولوا تمدوها على مقاس الصينية اللي عندكم. هون رح أشيلها باستخدام ورق الزبدة ورح أسكرها. هون الأطراف اللي ما تسكرت معكم بالعجينة ممكن أنتم بإيدكم ترقوا كمية بسيطة وتسكروا الأطراف اللي ما وصلها العجين. بنرتب الوجه كثير منيح، بنحاول نشد على الأطراف. وهون أنا دهنت الوجه بكمية بسيطة من القطر، بيعطي لون تحميرة حلو للحلو. بعديها هون باستخدام السكين رح أعمل خطوط. هاي الخطوط أنا ما وصلتها لتحت، فقط خطوط رح تكون على وجه الصينية حتى إنه العجينة ما تنفخ معنا. طبعا ما تنفخ معنا أثناء الخبز. هيك عندي الصينية صارت جاهزة. هلا هون رح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 200. الخبز عنا رح يكون في البداية من تحت، أول ما تاخذ مع الأطراف لون ذهبي غامق بشغل الشواية من فوق. أول ما طلعتها هون من الفرن شربتها القطر. القطر عندي هون كاس ونص سكر مع كاسة مي وربع معلقة صغيرة من عصير الليمون. القطر عنا هون لازم يكون بارد. طبعا شربتها وهي سخنة، رح أتركها هون تبرد شوي حتى تجمد مع القشطة، بعديها بقدمها. التزيين هون أنا زينتها بالفستق الحلبي. إذا حبيتوا بالنسبة للفستق الحلبي إنكم تحطوا كمية منه، بعديها تحطوا طبقة القشطة وتسكروا عليه كمان بالفستق الحلبي، برجع لكم أكيد. ما شاء الله ريحتها وطعمها بجد أكثر من شهية. طيابتها تقدموها وهي سخنة، طبعا وهي باردة كمان طيبة، بس الأطيب تكون سخنة. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية، شكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.